شریف وایه. إنما الأعمال بالنيات طول عملنا فالنية ساتي حق المسلم حق مسلمان على المسلم فبل مسلمان عندي همس بنزاق حق ندي رد السلام وسلام جواب وركول وعيادة المريض ومريض بهتنا كول واتباع الجنائز وده جنازي ساتل وإجابة الدعوة أو دعوة قبل وتشميت العاطس ورانتوشي فجواب يرحمك الله لا يرحم الله ورحمنك إلا باك من فهاج لا يرحم الناس كرامنا كيف حال القرآن دي لا يدخل الجنة نودا إليه جنة تقطعت الهور لا يدخل الجنة نودا إليه جنة تقاطع رشتاكت كونك الظلم ظلمات يوم القيامة ظلم لا قيامت پورستو تیرو پشکل کی بوي ما أسفل جهكت من الكعبين دجتون من الإزار ودلنا في النار پور کی بوي. ما شاء الله ما شاء الله.